اهلا وسهلا البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كي دوزتوا اجواء العيد مزيان؟ واخا راه مهم صراحة راه جاوني بزاف ديال les messages، ما كاينش الاجواء، ما كاينش بحال قبل، ولكن ما كاينش مشكل الحمد لله. ان شاء الله نعوضوها في العيد الكبير اللي ما بقى له والو حتى هو يجي، وان شاء الله يا ربي كنا نتلاقاو مع الحباب ونتلاقاو مع الصحاب. واخا اختي ما نكذبش عليكم، انا تلاقيت مع صحاباتي جاو عندي، ما كناش كثر العدد اللي كان خاصو يكون، ولكن كنا صافي. قلت لهم البارح كورونا كانت عندي دايرة الحزام وكتشطح، مشات في البلايص كاملين. ولكن ماشي مشكل، الدنيا هانيه. هذاك هو الجو اللي كنحماقوا عليه، وهذاك هو الجو اللي كنقلبوا عليه، اننا كنتجمعوا ورا واحد الطابله وكنجلسوا عيب الرداتي وكتحكي وكتلاقاي البنات، كتلاقاي الحباب اللي vraiment كتحسي بهم من قلبهم لقلبك جاية الهضرة، ومن قلبهم لقلبك كيبغيوك يعني 100%، ماشي داك النفاق او الكذوب. والحمد لله انا وصلت واحد شنو نقول لكم، وصلت واحد الحد لانني انا وليت تنعرف شكون اللي كينافقني وشكون اللي ما كينافقنيش. يعني اللي كينافقني hop ما بقاش عندي في la liste ديالي، واللي كيبغيني ديال الصح هما اللي بقاو. وهذا هو الاهم، انك تلاقي مع ناس اللي كيبغوك لله في سبيل الله، ماشي للمصلحة او حاجة اخرى. المهم البنات، مقدمه ديال la vidéo اليوم غادي نديكم معايا. اليوم نهار الثاني ديال العيد، ما خداماش يعني عندي نهار repos، غادي نبدا نخدم غدا، وقلت غادي ن profiter نمشي عند البنات اللي ما جاوش عندي، لان كانوا جاو عندي البنات البارح ووحدين اخرين ما قدوش يجيو، قلت لهم انا غادي نجي عندكم. وكما كتعرفوا اننا هنا في اوروبا حنايا دابا راه خارجين طالقيننا، ما عندناش الحجر الصحي في فرنسا، كنخرجوا. وقلت غادي نمشي عندهم حتى انا ندي خطوات الحسنات ونديو الاجر معاهم. غادي نديكم معايا اليوم un petit vlog، يعني عادي ما فيه لا طبخ لا حتى شي حاجة، غنخرجكم شوية من هذا، نخرجوا شوية نمشيو عند البنات. غادي نمشي عند ثلاثة البنات، وثلاثة البنات من جنسيات مختلفة، كل وحده غادي ن partager معكم الطبيله ديالها وشنو اللي كيديروا. المهم حلوة العيد راكم عارفين عند اي واحد. المهم غنمشي عند مغربية، عند جزائرية، وعند تركيه، وان شاء الله كنتمنى ان يعني هاد العشية هادي ن partager ها معكم تعجبكم. قبل البنات بغيت نقول لكم انا غسلت شعري وكنت دايرة له الماسك اللي بزاف كانوا سولوني في الانستغرام، وقلت غادي نعاود نوريه لكم هنايا. هو هذا البنات ديال الحبة السوداء، Trichup ديال الحبة السوداء اللي رائع غزال صراحة. كديريه في شعرك كيولي لك شعرك بحال الحرير، خصوصا اللي داومتي عليه. البوا البنات فين 6 كيلو كيدي لي انا 6 شهور حتى 5 شهور حتى 6 شهور، لانه كندير منه مرة في السيمانة، ما كديريش ديما، ولكن كيخرج لك شعرك واعر. المهم دابا غادي نمشي نشف شعري، من بعد غادي نلبس حويجاتي اللي انا déjà انا موجداهم هنايا. بغيت نلبس شي حاجة عصرية، ولكن كنت باغا نلبس واحد جابادور بحكم انني غادي ندوز لل magasin قبل، يعني ما غاديش نبقى غادا كنتجرجر. صافي قلت غادي نلبس واحد اللبسه نتوما غادي تشوفوا معايا، كيمونو مع السروال ديالو اللي حتى هما كيجيو شوية تقليديين. ويلا ها نتوما معايا هاد العشية هادي غندوزو العشية ensemble. هنا البنات لقيتوني يلاه كملت لبست. المهم درت ماكياج اللي شحال بيننا وبين الماكياج. المهم قادت حالتي، لبست هاد les kimonos هذا كما كتشوفوا، انا نكحل شوية باش تشوفوني. كيمونو طويل يعني جاني بحال اللي هو une robe، وعنده السروال ديالو من التحت، يعني السروال ديالو هكا، يعني كيجي زوين وكيجي بحال الشكل ديال العباية، داكشي علاش تخيرت نلبسو، وكيجي طويل زوين. المهم هزيتو مع sac كحل غير باش نهرسو شوية ال look، ودايره معاه بليغة، ما عرفتش واش كتبان لكم ولا لا، بليغة في رجليا وصافي. المهم دابا انا غادي نخرج، غادي نديكم معايا، يلا خليكم معايا. كما كتشوفوا معايا وصلت عند بنت الاولى صاحبتي الجزائرية، كنشكرها بزاف وكنتمنى يا ربي نكون دخلنا عليها بالصحة والرزق. المهم حتى هي مسكينه ما خلات ما دارت لينا. صافي هنا كنتسنى في الباب كما كتشوفوا، هذه هي الدويره ديالها ما شاء الله، قلت لكم الدويره ديالها ما شاء الله عليها، الله يكمل عليها بالخير وشفناها بعين الرحمة. المهم هنا دخلت لقيت البنات اصلا جاو، انا راه ديما retard. واحد الحاجة نقولها لكم البنات، عرضوا عليا عرضوا عليا مع الصباح، ديما كنجي مع الظلام. المهم جيت لقيت البنات كانوا اصلا بداو ياكلوا. المهم كما كتشوفوا معايا درت معكم غير واحد الطويره خفيفة ديال الطبيله، شنو كانت حاطه، يعني الحلوة ديالهم والحلوه ديالنا، المهم الحلوة ديال كلشي والقهوة، كان كلشي الخير موجود. كنشكرها بزاف بزاف، وكانت واحد العشية اللي غزاله صراحة، وفوجنا وتلاقيت مع بنات جدادات اللي كنتمنى تكون معرفة. تكون معرفة خير ان شاء الله معاهم. من بعد من خرجت من عند البنت الجزائرية مشيت انا وياها، مشينا عند البنت المغربية الاخرى صاحبتنا اللي من هنا كنوجه لها تحية كبيرة بزاف وكنشكرها على هذا المجمع اللي لماتنا انا والبنات اخرين. انتم غادي تشوفوا معايا من بعد، اللي صراحة مسكينه خدات وقت كبير ورحبت بينا. وكما كنقولوا الانسان انه كيحلك غير بابو، كيدير لك الضحكة اكثر ما يحط لك حتى شي حاجة اخرى، وكنشكرها بزاف بزاف. منين وصلنا عندها انتم كتشوفوا اختي الاستقبال، لا استقبال بالبخور ولا وديما ما شاء الله عليها والله العظيم فيما كنمشيو عندها مسكينه كتستقبلنا بالبخور، الله يجازيها بالخير. وكما شفتوا يعني التقاليد ديال العيد ديالهم اختي، انتم التقاليد ديالنا اختي لا ما كانش البراد ما كاين حتى شي حاجة. وهنا كنوجه التحية للاخت اللي كانت كتكب لنا البراد، شكرا لك بزاف بزاف حبيبه، وكانت معرفة خير ان شاء الله، تكون معرفة خير وتكون معرفة دائمة يا ربي، بلا طمع بلا حتى شي حاجة. المهم هذه هي العشية ديال العيد كما شفتوا، جينا عند البنت المغربية لاله يا اختي الملوي كما كتشوفوا معايا، الملوي الحلوة، المهم اللي بغيتوه درت لنا مسكينه العصير ما خلات ما حطات. شكرا لك بزاف، واخا اننا تعكسنا ليها صراحة مسكينه قالت بغات ناكلو في الطبلة كبيرة وانا ما عنديش مع هذا، قلت لها خلينا اختي جالسين هنا، جاتني زوينة اللمة، جاتني بحال مجموعين. ومهم يعني تجمعنا هكا على دويره ديال الطبلة وضحكنا داك العشية صراحة. البنات اللي كانوا معايا راه قالوا سهام كنتي يا اختي 5 5، وكنت 5 5 ما نكذبش عليكم. رمضان كله حنا دوزناه بوحدنا، قبل رمضان ال confinement حنا سادين علينا فداك الحجر الصحي ما كتشوفي حد. وهنا ايوا ما نكذبش عليكم اختي تطلقت هي هذيك، ايوا عطيتهم وجهي وريتهم وجهي شحال ضحكنا. وكنتمنى يا ربي يا ربي تلاقينا مع الناس اللي حسن منا في الايمان وفي الدين، وتكون عندهم واحد النية اللي تكون صافية، بلا كما كنقولوا دائما بلا حتى شي حاجة، بلا طمع بلا حتى شي حاجة. وهذا هو الحب ديال هاد الناس هادو ولا هاد البنات هادو اللي تعرفت عليهم وما شاء الله عليهم. وكنتمنى كما كنقولها ديما انايا تكون معرفة خير وتكون معرفة دائمة بالخير، هذا هو الاهم حاجة. صافي هنايا كما شفتوا حنا دوزنا العشية ديالنا، كنا وضحكنا وفوجنا، كان ناقصه غير نشطحو، ولكن قلت لها لا لا اختي، قلت لها دابا عرفتوا علاش، لانني كنت مزروبه خاصني نمشي عند البنت التركية اللي كانت تتسناني. هنا كما كتشوفوا البنات كانت في الساعة قريبه 9 ديال الليل، يعني 8:30 9، كان باقي شوية الحال مشمش، ولكن الليل بدا يطيح وتعطلت على البنت اللي كنت دايرة معاها مع 8. المهم انا ديما retard وصافي. صافي من بعد كملت مع البنات هنايا، ضحكنا فوجنا كما قلت لكم. هذه شحال ما تشاوفناش، يعني كل وحده شنو كانت تتعاود. المهم راكم عارفين العيالات ملي كيتلاقاو ما كنساليوش بالهضره، كنلقاو ديما ما نقولوا وكنلقاو ديما ما كنجمعوا. وحاجه وحيده اللي ضحكتني بزاف عندها هي كما شفتوا ديك البنت راه حطت واحد الزليفات صغار، هذوك الزليفات الصغار البنات كان دايرة لنا فيهم سلو اولا زميطه اولا السفوف، كل واحد شنو كيقول له. انا كي دخلت باش نشد فيها قلت لها اختي واش ياك ما ولدتي فين الترابي؟ انا راه نسيت رمضان. قالت لي اختي رمضان باقي يلاه باقي كاع ما كمل، يلاه مشى راه ضروري كتكون فيه الزميطه. قلت لها سمحي لي اختي نسيت، انا بالي دايرة لنا الزميطه ديال النفاس. اي والله ييسر الجميع والله يرزق اي واحد الذرية الصالحة اللي كيتمناها، وكندعي معكم كاملين من قلبي كاع البنات اللي باغيين الذرية الصالحة، الله يسهل عليكم كلكم. كنعاود نرحب حتى بالبنات اللي دخلوا في القناة ديالي، كنشكركم بزاف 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 وعلى التعاليق الزوينة ديالكم. وكان صراحة كيعجبني الحال ملي كنشوف، وهذا هو اهم حاجة والله البنات، صراحة اهم حاجة عندي في هاد les vidéos اللي كندير معكم، ولا بصح باش ن partager ونتقاسم معكم داكشي اللي كندير، اولا الحاجة اللي كتكون زعما كتبان ليا راه غتستافدوا منها اولا غتونسوا معايا فيها كن partager ها معكم. وقد ما انني ولفتكم وقد ما انني كنشوف التعاليق ديالكم وكنشوفوا الناس اللي كيبغيوك ما كيعرفوكش وكيبغيوك حب الله في سبيل الله. شكرا لكم كاملين على الدعم ديالكم وعلى كما تنقول الموافاة ديالكم وديال التشجيعات، اكثرية التشجيعات ديالكم ليا، شكرا لكم كاملين كاملين. المهم هنا كملت السهرة ديالي مع الاخت المغربية، ودابا غادي ندوزو الهالاي هالاي كما كيقولوا التركيين. غادي ندوزو عند تركيا. وتركيا انا منين صيفط لها message قلت لها شوفي عندها واحد الجلسة غزاله برا، المهم c'est dommage ما قدرتش نفيلميها لكم، كانت الظلمه. عندها واحد الجلسة غزاله برا، وقلت لها اختي انا ما تسديش علينا في الدار، باغا نجلس غير برا، بحكم انها عندها الجرده وعندها la terrasse. قلت لها نجلسوا برا، الجو كان fun، كانت الحال زوين وكان سخون، ما كانش علاش نسدوا علينا في الدار. و même temps رحنا فوجنا وتلاقيت مع بنات اخرين. المهم كنت هذا النهار درت صله الرحم من الاول حتى الاخر، يا ربي تكون غير مقبولة ان شاء الله يا ربي. قبل لينا كل حاجة اللي كنديروها يا ربي. المهم انا شفتو وصلت عند البنت التركية كما ديما، دائما اختكم كتوصل retard، كتلقى الناس كملوا شربوا كيسانهم. ودابا كما كتشوفوا هذا هو الديكور عندها غزال الصراحه، عندها داكشي fun. C'est dommage la prochaine fois ان شاء الله نفيلمي لكم. شكرا لكم البنات بزاف بزاف بزاف. وكان هذا هو النهار الثاني ديال العيد اللي تقاسمته معكم، كنتمنى يكون نال الاعجاب ديالكم، والى فيديو لاحق ان شاء الله. السلام عليكم.